وما شاء الله مسلسلاتنا اللي تعرض كلها تناسب الذوق العام، المخرجين والممثلين ما قصروا بهذا الجانب. يعني شنو البنية هي وصديقها طالعين ترجع متأخرة وأبوها يقلها عادي ما صار شيء، لا والحلو حبيبها يقلها غار عليك من ابوك، وابوها يقلها شلون يحكي هيك ويضحك، لا المفروض ما يحكي هيك، الموضوع عادي. وهذه صارت بمسلسل لو فلانة سوت علاقة ويا فلان وفلان خانها وهي خانته، لو يصورون عباءة المرأة على أنها رمز للتخلف والحرية تكون من تنشمر هاي العباية، وحالات مشابهة تتكرر وتنعرض علينا. والمشكلة الناس أصبحت تتعاطف مع هؤلاء العصاة، وهذا يعتبر مؤشر خطير يودينا لنقطة مهمة، وهو تكرر هاي الأفعال تخلي العوائل المحافظة تطلع عوائل معقدة بنظر الشباب والبنات، يطلع الرجل الملتزم والأب الغيور اللي يرفضون هاي السلوكيات المحرمة، هذول يخنقون نسوانهم مثلا. لو تطلع الملتزمة معقدة وما تحب الحياة حضرت جنابهم، صارت المسلسلات هي المقياس، وثقوا هذا صار عندنا فعلا.